اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كل عام وانتم بألف خير حبيباتي صديقاتي. واليوم إن شاء الله بما أنه اليوم أول أحد من شعبان ويوم زكريا عليه السلام، حبينا نسوي صينية زكريا واشترينا هالحبشكلات هذه الحلوة، وإن شاء الله أكيد راح نضيف لها الزردة والشغلات والاجتهادات الجميلة. الله يحقق مرادنا ومرادكم، وإن شاء الله صحة وعافية وسلامة، ويحفظ عوائلنا وعوائلكم، ويحمينا ويحمي بلادنا، ويجعلنا من الصالحين. كل عام وانتم بألف خير. ويا زكريا عودي علي كل سنة وكل عام ننصب صينية مع ألف سلامة. أتمنى لكم الخير من الموفقية إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ورجعنا لكم عزيزاتي من جديد، وهاي رح نسوي الدولمة. حضرت الشغلات، السلق والخضروات والحشو، وبعد ما الحمد لله كملتها خليتها تقول، واسمعوا صوت الدولمة، أحلى صوت عندي هذا، الحمد لله والشكر. وبعد ما خلصت طبعا قلبنا الدولمة بالصينية، وطعمها كان يجنن، حامضة بمي السماق. اليوم الحمد لله والشكر كان كلش حلو ومبارك، والأكلات الطيبة، وهاي الزردة ما شاء الله شحكي لكم عنها، والريحة والقوام. وزردتنا خلصت، صبيناها بالصحون، الحمد لله والشكر كانت مضبوطة ومدروخة. وبعد ما صبيناها زيناها بالقرفة واللوز، وأكيد خليتها من داخلها لوز مفلس. طبعا عجبت العيلة، ريحة الهيل والمي الورد عفى البيت. شعلنا الشموع بعد ما نصبنا الميز، والصينية زيناها بالحلويات والدولمة والزردة وأشكال والمكسرات. وبنتي هي تبدأ تحتفل ويا صديقاتها، الحمد لله والشكر. اليوم البيت عامر ونعمة من الله، واحتفلنا وغنينا يا زكريا عود علينا. كل سنة وكل عام ننصب صينية ونشعل صينية بالشموع والحلويات. اللهم مثل ما بشرت نبينا زكريا بيحيى، بشرنا بما ننتظره منك يا رب العالمين. هذا اليوم يوم مبارك، يا رب ينطينا الصحة والعافية احنا وانتو جميعا، والسلام والأمان جميع بلاد العالم، ويرزقنا ويرزقكم، وينطينا وينطيكم. هاي صينيتنا الحلوة، طبعا دولمتنا الشهية ريحتها، الحمد لله. هنا صلينا وسبحنا وقرينا سورة مريم عليها السلام، وشعلنا البخور وريحة البيت، منا البخور منا الأكلات منا الحلويات. الحمد لله والشكر، الكل ممنون وفرحان ونعمة من الله. الله يزيد رزقنا ورزقكم، ويبعد عنا وعنكم كل شر وكل أذى. إن شاء الله نشوف الخير والسعادة والأمان يا رب العالمين. اليوم كان يوم مميز وحلو، الله يعيده كل سنة وكل عام، وكل سنة وكل عام نذر جديد، وإن شاء الله السنة الجاي متحقق أمنيتنا. وهاي الصحون شوفوا صفطتها كلها، اللي يريد كيف هو يختار شي يريد. نعمة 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 رب العالمين علينا وعليكم، الله يديمها يا رب كل سنة وكل عام مع ألف سلامة. إن شاء الله عجبتكم.